Ben, قال لي on étudie l'évolution au cours du temps d'un mélange contenant un volume V1 de 50 ml d'une solution aqueuse acidifiée S1 de permanganate de potassium KMNO4 de concentration molaire C1 est un volume V2 égal à 50 ml d'une solution aqueuse S2 d'acide oxalique H2C2O4 de concentration C2 égale à 6,06 mol par litre. 0,06 0,06 mol mol par par litre. litre. L'étude de la variation de la concentration molaire de l'ion Mn de plus. Mn de plus au cours du temps montre que la molarité finale de Mn de plus est égale à 10 ملي مليمول 10 fois 10 مليمول. moins 3 معناتها ديما مليمتر مو ديما ملي ام مينيسكول فهمتك ملي مول بار لتر. بعديك قال établir l'équation de la réaction d'oxydoréduction qui se produit dans ce système, sachant que les couples redox mis en jeu sont MnO4-, Mn de plus, CO2, H2CO2. les couples. معناتها باش نقد معناتها الرياكسيون تاع اوكسيدوريدكسيون تاع MnO4- ولا Mn de plus. شو هما لي كوبل هما؟ MnO4- MN لاي قلنا هذايا CO2 H2C2O4 CO2 H2C2O4 H2C2O4 C2O4. هاي رياكسيون صارت ما بين شكون وشكون؟ رياكسيون صارت سنة قال لي رياكسيون ما بين MnO4- وهذا خاطر اون في رياجير اون سوليسيون فيها بيرمونغانات هذا افيك اون سوليسيون داسيد اوكساليك هذاك. الرياكسيون تاعي هكا دونك باش نكتب على اليسار اذا منو هذوما باش يتفاعلوا باش يعطيو هذوما. هاي صحيح. دونك شفت في البريون تخدم تعرف روحك باش ما تغلطش تحط هذا من على اليسار ولا هذا على اليمين هاكا ظاهرين. هو شوف مسيو مادام معناتها انا خاطر في العاده شنو نعمل انا نقد معناتها الدومي معناتها الدومي كويستيون تاع كل كوبل معناتها معناتها كل كوبل تحط. لا مو باش تعرف من بعد فما واحده باش تقلبها على خاطر ليه ما خاطر شوف خاطر نمشي خاطر وين معناتها لي زيلكترون فهمت معناتها مثال انا اللي كدير معناتها لي زيلكترون على اليمين والاخرى نلقى لي زيلكترون على اليسار نكون انا متاكد انا صحيح فهمت خاطر باش معناتها باش نعمل سامبليفيكاسيون تاع لي زيلكترون. لا هذاك اوصل لي. هاي خلينا نبداو مع بعضنا تو نفهموا بعضنا. دونك هذه شنو الدومي ايكواسيون تاعها؟ الدومي ايكواسيون تحط انت نعرفوها من قبل MnO4- هاي باهي نحطوا كيما الله عملنا انا قلتها بشويه Mn de plus. باهي دونك باش نحط غادي 4 H2O 4 H2O دونك هذيك هكا بلس 8 هكا 4 H2O مانيش نحط على دونك هنا 8 نحط 8 H3O بلس معناتها يعني تو باش تولي لي 12 تولي لي 12 غادي باهي مريقل بعديك تولي لي عندي 8 موان 1 سي بلس 5 الكترون 7 معناتها 5 معناتها الكترون غادي 5 الكترون. باهي نمشي نشوفوا الثانيه ليكواسيون اسوسي ا تو كوب نحطوا هنا CO2 هنا نحط H2 C2O4 اهي لحظه دونك عندي انا دونك انا باش نحط على اليسار نحط نضربها فوا 2 هذه خاطر عندي سي اي كونسيرفاسيون دو ماتيير. ولاتش عندي 4 مع اكسجين توا عندي توا نقصتني الهيدروجين هكا ولا الهيدروجين دونك نزيد لان زيد H3O. لا نعرف اما لازم مش علاش خاطر انا كنت معمل معناتها كنت معمل على H3O بلس باش تزيد لي على اليمين باش نولي نكون عندي معناتها لي الكترون نحطهم على اليمين فهمت شو نقصد لك؟ لا ديما ليكواسيون ديما ليكواسيون اسوسي لي الكترون على اليسار خاطر اوكس اوكس بلس ان الكترون تعطيك الراد اي نعرف هذيا اما مثال اخزر تو مثال مدلك انا توا اي موا مع اي غاديك كنت باش نولي عندي مثال نقولوا عندي
2 الكترون يولي على اليمين ونحاول نضرب مثال زعما مثال مش لا رد بالك فهمت عاد رد بالك نسيت القرينا فهمناه يوسف ليه اغزر فهمت عندك ان كوبل اوكس ريد شنو ليكواسيون اسوسي ا سو كوبل او معناتها او هي اكس بلس ان الكترون صحيح نجيب لهنا بلس ان الكترون ان تعطينا ريد تعطيني ريد دونك هذه ليكواسيون اسوسي هي هذه خاطر l'Occident il va gagner des électrons pour donner son raid conjugué فهمنا؟ ما لا يخمسوش بيخي نكتبوا احنا 2 اي موان تعطيني اي 2 بلس 2 الكترون باه اصبر عادي هذيك ربي هذيك تخدم انت دونك احنا هنا قاعدين نخدموا في الكور مثل ليكواسيون اسوسي اسو كوبل فهمتني؟ هاي مليت هاي كيفاش نعملوها هذه باش نحترموا اللي قلناه باش نحترموا اللي قلناه دونك باش نزيدوا توا على اليسار 2 هاش 3 بلس 2 هاش 3 بلس هاش 3 2 هاش 3 نزيدوا هنا 2 هاش 2 اي 2 هاش 2 بيان سور على خاطر قد ما نزيد في الهاش 3 نورمالمون اللي تيكيليبري هكا 2 هاش 2 باه دونك عندي 6 هيدروجين ريتها وبلس عندي هنا وبلس 2 الكترون على اليسار دونك 4 و 2 6 دونك هنا توا باش يجيو 2 الكترون بلس 2 الكترون راحت هكذا باهي توا مازلنا ما جاوبناش على الكيستيون توا ما جبناش هو شنو يحب هو؟ توا ليكواسيون دو لا رياكسيون اللي صارت هكا ولا؟ اي ريدوكس معناتها شنو؟ اي باهي دونك انا توا باش نقلب باش نقلب واحده باش تقلبها واحده باش تخليها اي دونك احنا شكون تفاعل مع شكون؟ ام ان 4 موان تفاعل مع الهاش 2 ام ان 4 موان يبقى على اليسار اي معناتها ليكواسيون هذه تخلي السونس هذا وهذه تكتبها بالعكس معناتها هذه باش تقعد ريدكسيون وهذه باش نكتبها في السونس تاع الاكسيداسيون ومن بعد نجمع دونك هنا تو فينالمون كيف نخدم في البريون كيفاش نخدم هذا كل البريون تاعي راهو اي ام ان او 4 موان ليه لحظه يا اخي ساعه ما وريك لها معناتها اضرب بالساعه الاولى لا تو تكتب فلاش واحده تو ما بين لي دو فلاش هذوما باش نحدد انا باهي دونك بلس 8 H3 au plus 5 électrons, une seule flèche, تعطيني Mn 2 plus 12 H2O وهذه كيفاش نكتبها؟ باش نكتبها هكا فهمتني H2 ايوا صحيح هكا تو جاوبت على الكيستيون اللي قلت لي شبيني بكري الاخرى نكتبوها فهمت كيفاش؟ بلس 2 H2O une seule flèche تعطيني 2 باش تعطيني 2 CO2 H3 au plus 2 électrons تو باش نجمعهم وقبل ما نجمعهم جي لي مين لي زيليكترون دونك هذه جو لا ملتبلي بار 2 وهذه جو لا ملتبلي بار 5 هكا ولا؟ اموري واضحه تو هاي شتو هاي باش تلقاها مريقله الكل دونك 2 MnO 4 موان 2 MnO 4 موان بلس 16 H3 au plus plus 5 H2 C2 5 صحيح دونك 5 C2 H2 plus 10 H2O plus 10 H2O une seule flèche تعطيني 2 Mn2 plus 24 H2O plus 10 CO2 صحيح 10 ليه SO2 ولا CO2 ديوكسيد الكربون معنا CO2 هاي plus 10 H3O plus 10 هاي باهي عندي نعرف عندي معناتها عندي توا 10 بشتير H2O غادي وين عندي 10 H2O هذيك اللي على اليسار بشتير وتولي لي 12 غادي دونك تولي 14 ليك 14 استغفر 14 عندي هنا 10 H2O وعندي 10 وتولي 6 H2O بلس غادي تولي 6 هكا ليكواسيون تاعك اون فا ليكري بروبرومون دونك بروبرومون تنجم تحفظها تملها عليا دونك 2 MnO 4 موان 2 MnO 4 موان بلس 6 H3O بلس غنحطوا هذه قبل خاطر هذا ساميليو اسيد دونك بلس 5 H2CO 4 5 بلس 5 H2CO H2 C2 O4 plus 6 plus 6 H3 plus H3
او بلس اون سول فلاش تعطينا تعطيني 2 MnO 4 لا تعطيني 2 Mn de plus plus 14 H 2 2O Mn de plus هذاك plus 14 H2 plus 10 plus CO2 14 H2O donc 10 CO2 CO2 قبلهم donc قلنا Mn bah 2 Mn de plus هاي 2 Mn de plus plus مادام الاخرى 10 CO2 plus 14 H2O هكاك ولا مريقله ولا 14 وهنا 10 هكا هذيك ليكواسيون تاع ريدوكس داكور داكور هاي ايش قال لنا بعد اش قال لنا تبديل ليكواسيون هكا صحيح عملناها باهي donner توا le قال لي tableau دغيسي descriptif donc dresser tableau dresser le tableau descriptif d'évolution du système لازمني نلوج النومبر دو مول انيسيال تاع الامانو 4 موا اي النومبر دو ولا مول نتاع انيسيال تاع الهاش 2 سي الهاش بي او 2 4 سي 2 4 ايوا هانو عطاني واش عطاني لي سيميت كونسونطراسيون لي فوليوم دي سوليسيون اي والله صدق هذه اسهل صدق مش هذه هذه اسهل من الاول هو الاخر فيه الديسميتاسيون هذيك فيها نومبر دوكسيداسيون اي ما قريتوهاش هذه خاطر باش يقول لك توا ما هذا بعد يقول لك كلاسيك عطي كلاسيك هي سما كلاسيك داخل خاطر ليه مش خاطر الاخر صعيب راه خاطر الاخر ما قريناش ما قريناش النومبر دوكسيداسيون وكل حكايه ديسميتاسيون ما قريناهاش هكا هذايا معناتها تاع ريدوكس تاع اللي قريناه عامل فهمتني هذيك ماهوش خاطر الاخر صعيب برشا ماهوش صعيب جست حاجه ما قريتهاش سبحان الله هذاك صحيح فهمتني باهي مل عليا لي فوليوم تاع الامينو 4 موا شحال كامينو 4 الفوليوم عندي شنو عندي الساعه الفي 1 باش ما تنساش انه كامينو 4 كي يتحل في الماش يعطيني كا بلس كا بلس ومنو 4 موا امينو 4 موا علاش هذه عملت خاطر المولاريتي تاع هذه يبدا سي 1 سماها هاي سي 1 هاي سي 1 معناتها هنا عندي هذه نستنتج منها مولاريتي دو ام هذيك او 4 موا ايغال سي 1 سي 1 هكا ولا معناتها النومبر دو مول دو ام ان او 4 موا هو بيدو النومبر دو مول دو كا ام ان او 4 معناتها ايغال ان 1 سور في 1 ايغال ان 1 سور في 1 انا حاطط حاجتي بالان 1 معناتها تولي ان 1 تقال سي 1 فوا في 1 معناتها ان 1 ايغال سي 1 و في 1 قداش سي 1 انا عندك انت سي 1 قلنا لا سي 1 ما مدليش اعطانا كل شيء وينها سي 1 عندك الفي 1 50 مليلتر اي وقال دو كونسنتراسيون مولير سي 1 اي سي 1 اي وشنو ما ادري خلي باهي ما نعرفوش معناتها النومبر دو هذاك ما نعرفوش تو خليه باهي باش يسالنا عليه من بعد مسيو ما تنساش لي مدلي راهو معناتها الموديليتي نتاع ام دو بلس فينال لا ما نسحقش اي نتاع الفينال هذيك اي فهمت هذيك اي دونك هنا ما نعرفوش هذايا انكوني باهي نجيو من بعد شكون هذاك باهي شبيه هذاك النومبر دو مول السكالا نتاعو النومبر دو باهي عطانا هذاك نورمالمون اش قال مدلي شنو مدلي مع الكونسنتراسيون نتاعو سي 2 تقال في 2 50 مليلتر و سي 2 0.06 مول بار لتر هاي معناتها هكا ولا هاي هكا هاي دونك معناتها بالمولاريتي نتاعو هي معناتها سي هي بيدا سي معناتها سي 2 هي بيدا سي 2 صحيح هي معناتها بيدا سي 2 هاي معناتها دونك تولي باش تعمل معناتها 0.06 معناتها ان 2 تولي سي 2 فوا في 2 صحيح هي سي 2 فوا في 2 قداش سي 2 قال لنا سي 2 قلنا 0.06 دونك 6 10 موان 2 و 50 10 موان 3 معناتها 5 10 موان 2 دونك 6 فوا 5 30 30 معناتها 30 10 موان 4 تولي 3 10 موان 3 10 موان 3 مول هكا ولا هكا باهي توا المشكله في ما خشبت هو شو قال لك اعمل تابلو هكا هو اي باش نعمل تابلو باش نفسخ هذه انا تويك نخلي ليكواسيون طويله مش نقعد نعمل دونك في التابلو ايش عندي
عندي لهنا اكس، عندي لهنا ليتا هكا ولا؟ هذيك ليكواسيون. فوالا باهي. اش عندنا؟ عندنا ليتا انيسيال تي زيرو، هنا عندنا زيرو، هنا عندنا ان ان، هنا عندنا ان 2 هكا ولا؟ هذا سيت ميليو اسيد دونك هذا ما يدخل. هنا عندنا زيرو زيرو وهذا زاد سي لو سولفون ما يدخلش. داكور؟ أبي هذيك معناتها استنى معناتها ساعات 3 بلس هذيك أخي مش نحطوه زاد ان 3 ساعات نزيرو 3 ولا حاجة لا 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 خاطر قال لك اون ترافاي اون ميليو اسيد. هذا سي ان كاتاليزور هذا يتسمى دونك ما يدخلش. عندك الكاتاليزور والسولفون ما يدخلوش. داكور؟ هذا الكونتيتي تاعو نو فاري با ولا فاري تري بو. فهمتني؟ دونك عندنا تي كالكونك تيغال اي لافونسمون اكس دونك تولي ان 1 موان 2 اكس ان 1 موان 2 وهذه ان 2 موان 5 اكس موان 5 اكس. لأن عندي 2 اكس لأن عندي 10 اكس دونك تي فينال ان 1 موان 2 اكس فينال. ايوا و ان 2 موان اكس اف موان 2 اكس اف و 2 اكس اف و 10 اكس اف. صحيح 10 تولي اكس اف هكا 2 اكس اف 10 اكس اف هذا زيرو. هاي شنو المعلومه اللي عطاها لنا تو؟ هذا تابلو اون لا دريسي ايش قال لك؟ عندي توا ولا عندي معناتها ولا عندي شو اسمها هي عطاك النومبر المولاريتي نتاع الام دو. اي معناتها نجم نحط معناتها عندي في الاخر بكل دونك على فان دايركت على فان دو لا رياكسيون. ايش قال لنا لينونسي؟ نومبر دو مول فينال مولاريتي ولا نومبر دو مول؟ لا قال لي معناتها المولاريتي كم معقف معناتها عليه المولاريتي نتاع ام دو بلس. هاي لحظه معناتها تنجم تقول سي معناتها سي معناتها ام ان 2 بلس فينال. قال لي هو راهي قداش تسوى؟ 10 ملي مول بار لتر. معناتها 10 فوا 10 موان 3 تولي 10 موان 2 معناتها 10 هي فوا 10 موان 3 هكاكا معناتها 10 موان 2 10 موان 2 مول بار لتر. À quoi t'égale la molarité? المولاريتي هي nombre de moles sur le volume de la solution. Égale nombre de moles final de Mn2+ sur le volume de la solution, volume total de la solution. قداش volume de la solution؟ هو الفوليوم تاع هذا بلس الفوليوم تاع هذا. اش قال لنا؟ خلطنا شنو قال لنا؟ انا عطانا شنو خلط؟ On a mélangé un volume de 50 ml و 50 ml معناتها 100 ml volume total. هكا ولا؟ نتاع الزوز بالطبيعه خاطر خلطتهم مع بعضها. صحيح. دونك الفوليوم معناتها المولاريتي هو النومبر دو مول تاع السوليتي سور لو فوليوم دو لا سوليسيون. الفوليوم دو لا سوليسيون هو 100 ملل. 100 ملل. داكور ما تنساش هذيك. فهمنا؟ دونك سور لو فوليوم توتال. دونك سور لو فوليوم توتال. اور النومبر دو مول فينال اكوا تيغال وين النومبر دو مول فينال؟ هو ها هذاك واش تعطيني اكس اف هذايا هو يمثل لي النومبر دو مول فينال. نعوضوا معناتها نغدوا اللي نكتب 2 اكس اف معناتها لهنا سينيفي 2 اكس اف ايكال ا كوا؟ ايكال 10 موان 2 فوا لو فوليوم توتال. معناتها 10 موان 2 فوا 100. لا مش بالاحرى فوا 10 موان 1. 10 موان 1 معناتها ايكال 10 موان 3. معناتها اكس اف اكوا تيغال؟ تولي لي 10 موان 3 سور 2 معناتها 1 سور 2 1 دومي 10 موان 3. 0.5 هي 5 10 موان 1 معناتها تولي 5 10 موان 4 الكل. فهمتها؟ معناتها اكس اف ايكال 5 10 موان 4. شفت الدنيا هذيك كيفاش استعملتها؟ ما تلوثش الاكس اف. على بالي اكس اف معناتها انت باش نعاود ما قريتش الكيستيون راني ما قريتش الكيستيون. في بالي الكيستيون مانيش عارف شنو طالبنا هو تويك.
لا هو مش اسمه قال لك معبي مش اسمه قال لك عبي التابلو. احنا مازلنا ما نعرفوش حتى نتاع الامينو 4 Donc, النمبر دو نتاع calculer الامينو. l'avancement final. Là, on a calculé l'avancement final. Troisièmement, petit a. يا مسيو يا اخي معناتها وقت اللي قال لي تغسل لو تابلو tableau تعمل معناتها كيما كيتسمى عملنا معمره وتوا هكا. معناتها ما هي سحقش نمدلو قداه النوع لا ما ان تحطش، لا ا حطهم ونين في 2. بيك بالمرحله هو. به هكا من هذه هكا تعرف، عطيتو. هذه تعرف الفالور نتاعها تنجم تحط. اه يا من الاخرى ما نعرفش، هذه ما ما نعرفش تحط نحطهاش. له ان. به داكور، هذه الفالور نتاعها قداش هي ولا نسيت قداش قيناها؟ مش قلنا هي نسيت حتى. يعني استنى نقول لك. فسخناها، فسخت ما كتبتهاش. كتبتش انا قاعد نتابع معك. نسيت فسخت عليك. دي سموا ولا نسيت. فسخت اللي كانت هنا وفسخت. اوه دي سمون 2 حاجه، لا مش دي سمون منين جبناها هي؟ هي. الفوليوم دونك هي وين تي حلقتي ذكرتي، ما هي سي ماكش 2 تعمل فوا سي في 2 سي سي. 2 فوا في اي 2. سي 2 فوا في 2 معناتها عملت انت اي 6,06 اي فوا اي. دونك عملت 6 10 موان 2 فوا. مش هذه لقيناها 3 فوا حاجه ولا حطيتها اي 3 10 3 10 موان 2 ولا 10 موان موان 1 4 ولا 3 10 10 موان موان 4. 4. قد هذه 3 عندنا اي. 6. دونك هات نعاودوها، هاي خلينا نرد. دونك شحال عندنا ان 2 شقن هي سي 2 فوا في 2. سي 2 قداش قلنا؟ 6 10 موان 2. 0,06 هاي دونك 6 10 10 موان موان 2 2 فوا 10 50. موان 50 10 موان 3 50 10 معناتها 5 10 موان 2. معناتها 5 10 موان 2 تولي لي معناتها تجي 30 10 موان 30 4 معناتها 10 موان 3 10 4. موان 3. 3 10 3 موان 10 3. موان 3. هاي مم. هذه تنجم تحطها في التابلو، ترجع التابلو تحطها هي هنا ان 2 اما 3. الاخرى ما نحطش الاخرى ما بيسكو ما نعرفهاش، ما عنديش. تعرفهاش ما تعرفهاش. مم. فهمتني؟ باش قال لنا من بعد باهي قال لي بعديك montrer que H2C2 او 4 ne ne peut peut pas être de être de réactif réactif limitant. لا limitant. ne peut مش محطوطة ne peut pas اما اي ne peut تجي pas ne être. peut être، لا البا نجم نحيوه بالفرنسية من لو من اه دونك تجي صحيحة في باهي الفرنسية ne peut être de réactif limitant. ne peut être de réactif limitant. هاي معناتها هذايا معناتها حاجة بركة لازم نتأكدوا، لازم نعرفوا الساعة ما ما طلعش نجمش، نقدها لانه بالفازة. مستحيل انه هذا يكون هو رياكتيف ليميتون. اي ما عندي فكرة اسكو تمشي ولا يمشي. هاي به معين هي احنا كيفاش نحطوا احنا معناتها ان 1 سور 2 تيجال ان 2 سور 5 هكا ولا هاي هكا ولا به. عند وليش عندي القاعدة الثلاثية ولا ما تمشيش كيك؟ ما تمشيش كيك هي من بعد عندك معناتها. قاعدة ثلاثية ولا رباعية من بعد، ليش بتجاوبني؟ هي لا ما باش نطلعوا بها الان خاطر واش قال لي هو بين لي اللي الهاش 2 سي 2 و 4 ما يكونش الليميتون، لا معناتها هو انت لازم يبين لا واحد اصغر منه. لا انت انطلقت انه ما فيهمش حتى رياكتيف ليميتون، حطيتهم يقعد. يا اخي مش هذيك يقول لك في الوحده اللي لا يقول لك فيها معناتها الكوفيسيون نتاعها تقال لا معناتها النومبر دو مول معناتها النومبر دو مول نتاع الكوفيسيون نتاعها تقال هاي النومبر دو مول نتاع البيس الكوفيسيون نتاعها هذيك وقت تقال الرياكسيون النومبر. قاعدة تمشي، هذيك وقت الرياكسيون قاعدة تمشي. اللي هو مش قال لي قال في الفينال لا ما قال الانيسيال معناتها إيه. ما قال لي حتى شيء، قال لي جوست حاج دو سي دو كات نو بو ما با ينجمش اتر يكون هو رياكتيف ليميتون، معناتها هي معناتها ما ينجم يكون رياكتيف اون اكسيد، مم. والا هي تعمل والا يكونوا زوز ما فيهمش ليميتون اون اكسيد، معناتها ان 1 سور 2 يقال ان 2 سور 5. معناتها عندك هي ما تو دو مسيو انا عندي بوسيبيليتي. كل شيء واحده بركه، انا عندي واحده اي بركه لازمني نبين، لازمني ساعه نعرف الامينو كاتر هكا ولا لا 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 ما كيفاش بواحده بركه باش باش نطلع نقرب روحي. لك، انت عندك الاكس فينال لقيتها هاي. اكس فينال لقيتها هاي والان 2 تعرف. ولا ندو نعرفها به هاي هاي. انا عطيتك ال 50% من الجواب. اي معناتها باش تعوض غازي باش تحط تعوضهم لهنا، تعوضهم لهنا. هاي هاي باش شنو تحط؟ تعوض ندو باش تلقى معناتها باش انت تلقى احنا عدد. اون با سيبوزي انه هو الليميتون، اون با سيبوزي انه هو الليميتون. به معناتها النومبر دو مول فينال هذا معناتها تكون ايكال زيرو.
اور انت كي باش تعوضها باش تلقاه نيجاتيف ماشي نومبر دو مول نيجاتيف ولا باش تلقاه اكثر من الصفر فهمني. ها باش نعوضوها تنشوفوا شنو نلقى. دونك باش نعمل باش نعملوا ان 2 تعمل موان 5 ان اف 5 اكس اف موان 5 اكس اف يا رب معناتها 3 10 موان 3 موان 5 فوا قداش اكس اف قلنا 5 10 موان 4 اكس اف قلنا 5 10 موان 4 اور 10 موان 4 اصغر من 10 موان 3 هكا ولا اش معناتها النومبر هذايا اكبر من النومبر هذا باش يكون بوزيتيف بوزيتيف صحيح. دونك هذا ستريكتومون بوزيتيف. اش معناتها في الاخر باش يبقى لي معناتها النومبر دو مول فينال تاع H2 C2 و 4 الي سوبيريور ا زيرو معناتها باش يبقى لي دونك هو ماهوش رياكتيف ليميتون خاطر كي جا رياكتيف ليميتون تلقاه ايكال زيرو خاطر في الاخر هو اللي بيشوفها قبل. اذا جا ليميتون ولا تكون هذيك معناتها انت معناتها عاود لي معناتها بيسكو هو اكبر من الزيرو معناتها مش هو هذا هو النومبر دو مول فينال تاع الهاش 2 اكبر النومبر دو مول فينال دونك نلقى النومبر دو مول فينال اكبر من صفر. اش معناتها باش يبقى لي في اخر رياكسيون باش يبقى لي معناتها نكسي يكون هو فهمت. دونك انا بويسك هذه سوبيريور زيرو معناتها لو هاش 2 معناتها مسيو توا كان جا هذا ليميتون باش يكون لي بنيجاتيف على خاطر ايكال زيرو ليه قال زيرو استغفر الله العظيم اي على خاطر تكمل قد بشوفها ليميتون اي لو هاش 2 سي 2 au 4 ne peut pas être le réactif limitant donc ne peut pas مسيو ما نجمش يكون اصغر من زيرو هذاك ما تجيش سي با لوجيك نومبر دو مول ما تجيش اي ne peut pas être le réactif limitant بالعكس هو réactif en excès le réactif limitant d'accord باهي هاي نرجع من بعد on déduire la valeur de C1 concentration C1 اللي ما عطاهالناش هذيك قدو تاع الكامل و 4 اي معناتها قال لي مع طون ديدوير دونك نستحق نتاع البي ننطلق من هذه باش ننطلق من هذه بالساعه بويسكو اللي هاش 2 سي 2 و 4 هو معناتها الرياكتيف اون اكسي الوغ امينو 4 موا هو الرياكتيف ليميتون هكا ولا هذا النومبر دو مول فينال تاع الامينو 4 موا ايكال زيرو لا نومبر دو دونك هذيك تعطينا ان 1 خاطر كي ترجع للتابلو لهنا نومبر دو مول فينال هو هذا هذا النومبر دو مول فينال معناتها تولي ان 1 تيقال نفسه 2 اكس اف ايكال 2 اكس اف لقيت نومبر دو مول بعد الكونسنتراسيون هي ان 1 سور في 1 هذيك هي الحكايه فهمت ولا؟ اي فهمت هكا دونك شنو نقولوا لهنا؟ ما قلنا بويسك لو ام ان او 4 موا دونك صحيح دونك لو ام ان او 4 موا اي لو رياكتيف ليميتون اي لو رياكتيف ليميتون رياكتيف هذه استنتاج من الكيسيون الاخرى الور ان 2 تقال اكس اف ولا بالاحرى الور ان 2 تقال النومبر دو مول لا مش هكا معناتها النومبر دو مول فينال دو ام ان او 4 موا ايكال زيرو ايكال زيرو هو كوا تيقال هو ان 1 موان 2 اكس اف ان 1 موان 2 اكس اف دونك ناخذ ليكواسيون هذه ونخرج ان 1 معناتها سولا سينيفي ان 1 تيقال 2 اكس اف قداش هي الاكس اف؟ قد قلنا احنا 5 فوا حاجه هكا اكس اف هي 5 10 موان 4 معناتها تولي لي 10 موان 4 معناتها 10 موان 3 10 موان 3 معناتها ان 1 تقال 10 موان 3 باهي توا نحاوضوا نحطوا تولي سي فوا في تقال 10 موان 3 اور عندنا مولاريتي اور ما تنساش هنا ديما كيما نعاد هذه بالك بياج تحفي دونك كا مينو 4 تعطيني في الماء شنو كا بلس مينو 4 موان ديما ننساها مولاريتي دو مينو 4 ايكال سي 1 هي سي 1 صحيح دونك هذه ديما ما تنساهاش خاطر هما دي كوفيسيون ساعات هنا يغلطوك دونك عندنا مولاريتي دو ام ان تاع او 4 mois égale
C1 égale N1 sur V1. D'accord. معناتها 10 moins 3 sur 5 10 moins 2. Bon, 50 millilitres هذه ولا هكا ولا V1 مش 50 millilitres. Donc تطلع الفوق هذه تولي 2 معناتها 1 sur 5 0,2 10 à la puissance moins 1. معناتها 2 10 moins 2 mol par litre. 2 10 moins 2 mol par litre. D'accord. 1 cinquième est 0,2. وهذه تطلع فوق تولي moins 1 معناتها 2 10 moins 1 fois 10 moins 1 تولي 2 10 moins 2. هكا لقينا. Donc c'est un exercice classique d'ailleurs. هكا سي بون كملناه. نكملوا 3. قال la transformation étudiée et l'oxydation des ions iodure I- par les ions iodates IO3- et 3- au milieu acide. معناتها عندي الهاش 3 بلس وعندي هذاك معناتها هذوك يكونوا سولفون ولا ودرا شنو الاخر. بالايكواسيون شيميك كي سامبوليز هذيك قال لي 7 transformation totale et B IO3- 5I- 6H3 plus ou 3I2 plus 9 H2O. Je me dis 9H2O. Quelles sont les couples redox ميزون هذا monsieur كيما هذه دونك شكونهم لي كوبل هذوم عندي الاي 2 لحظه نكتب هنا هذه كيما الاكسرسيس الاول هذا يمشي ايوه هكا فيق بيه مل عليا ليكواسيون مل اي او 3 moins plus 5 i moins plus 6 h3 plus تعطيني 3 i 2 plus 9 h2o. ايوه دونك هنا شفهم quels sont les شفهم دونك كيما نعرف في لوج النومبر دوكسيداسيون تاع شكون نومبر دوكسيداسيون تاع اليود هنا الاي خاطر هو اللي باش تصير له اوكسيداسيون وريدكسيون داكور خاطر هذا لا ناتور دو ميليو سي ان ميليو اسيد وهذا سولفون دونك انا ما عنديش لا هاش بلس هاش 2 ما فماش هنا بالك خاطر ما عندكش هاش 2 هنا معناتها استنى مو غادي مسيو باش يولي لي 5 جوست 5 هكا ولا لا تو باش نلوج النومبر دوكسيداسيون تاع اليود 5 اكس هذا شتولي قداش النومبر دوكسيداسيون تاعو 5 اكس 5 اكس موان 1 اي موان دونك موان 1 الشارج توتال معناتها ريتها معناتها هذا موان 1 دونك هنا نعملوا كل واحده بكولور دونك لهنا عندي موان 1 لهنا قداش اي 2 اي 2 عندي موان 2 اي 2 باش تكون زيرو علاش خاطر الموليكيول اي 2 هكا يا يوسف اي 2 هي هكا اي كي باش نحي هذا كيفاش تقسموا كل واحد يخدم تاعو خاطر نفس ما فماش واحد اللي بلو الكترونيغاتيف خاطر سي لو ميم اليمون شيميك داكور في لي موليكول مونو اتوميك دونك ديما نومبر دوكسيداسيون هو ايكال زيرو هذيك باش تقسم هذه اوبليجي باش تقسمها بالتعادل هنا فماش حتى واحد معناتها مسيو الوحده اللي ما تكونش فيها شارج راهي باش تكون زيرو هكاك حتى في مخي هاش دو زو هاني ما فيهاش شارج رد بالك ما قلت لك تنحي لي زون تعطيها لي موليكول الكترونيغاتيف راني عندك لو ميم اليمون اي و اي كي باش تقسموا باش يقسمها فهمني دونك ما فماش واحد باش يربح ديزيليكترون داكور دونك لهنا زيرو دونك هنا باش تولي من الموازان باش تمشي للزيرو نومبر دوكسيداسيون زيد ولا نقص؟ زين نقص كيفاش؟ لا زيد معناتها اوكسيداسيون معناتها هنا اوكسيداسيون باهي تو نشوفوا لهنا قداش نومبر دوكسيداسيون تاع اليود هنا باش تعمل هكا هنا باهي غاديك اكس 3 فوا موان 2 ايكال موان 1 هكا ولا؟ سنة عاود لي معناتها اكس بلس 3 فوا موان 2 ايكال الشارج توتال هي موان 1 هذا تعطينا تولي موان 6 كي تمشي منها تولي 6 موان 1 5 هكا ولا 5 دونك هذا بلس 5 مثلا داكور بلس 5 دونك لهنا عندنا هذايا بلس 5 غنبدلوا الكولور فيه
Donc هذا بلس 5 وين مشى؟ مشى جا للزيرو للزيرو. خاطر مادام واحده اوكسيداسيون الاخرى اوبليغاتوارمون باش تكون هكا ديمينيي دونك الا ديمينيي دونك هنا سي اون ريدكسيون. داكور اش معناتها؟ معناتها الاي 2 لهنا يفا جوي لو رول دو كوا بيسكو هذا صار اوكسيداسيون معناتها هذا يفا جوي لو رول دو ريدكتور. ريدكتور وهنا هذا صارت له ريدكسيون معناتها اش معناتها هذا يفا جوي لو رول دو لوكسيدون. لوكسيدون صحيح. معناتها في اللي بالاخضر هذا اش باش يكون اي 2 اي او 3 موا دونك عندي كوبل ريت اي 2 اي او 3 موا واللي بالاحمر بالاحمر هو اي موا هذا صارت له اوكسيداسيون معناتها هذا اي موا هذا لوكسيدون. لحظه العكس تولي اي موا اي 2 هذا صارت له اوكسيداسيون دونك اون اوكسيدي دونك هذا ريدكتور اون اوكسيد ريدكتور دونك هنا هذه غلطه عملت دونك هذا باش يكون اي موا اي 2 هذا يا ربي اي 2 اي موا هذا اون اوكسيد كوا اون اوكسيد ريدكتور هكا دونك هذا باش يكون لوط يكون اي موا لهنا دونك هذا باش يكون خاطر معناتها اوكسيداسيون دونك معناتها خسروا معناتها عملنا ريدكسيون اون ريدوي كوا صار دي الكترون ان اوكسيدون معناتها هذا الاكسيدون هنا هذه غلط هذا يتقلب خاطر اون ريدوي كوا اون ريدوي ان اوكسيدون الاسبيس هذه كلها هي الاوكسيدون وهذه الاسبيس ريدويت دونك هنا صلحوا هذه. الحاجه الباهيه هنا كي تغلط تفيق بروحك دونك هذا الشيء ولا شنو؟ ولي لي اون ريدوي ان اوكسيدون تولي لوكسيدون دونك اي او 3 موا لا خلينا نخدموا بنفس الكولور اي او 3 موا اي 2 صحيح و اي 2 اي موا دونك هنا عندنا اي او 3 موا اي 2 دونك هذوما لي دو كوبل هاك حاطينهم داكور. هاكا رياكسيون صارت ما بين شكون ما بين الاوكسيدون هذا والريدكتور هذاك واش عطاتنا؟ عطاتنا لو ميم برودوي اللي هو اي 2 داكور. هذه عكس الاخرى ريتها عكس الاخرى فيش كيف الاخرى خاطر الاخرى لي ليمون اللي صار معناتها هنا عندك نفس لي ليمون عطاك دو برودوي هنا دو سبيس عطاوك لو ميم ان سول برودوي صحيح بالمقلوب معناتها الاخرى بالمقلوب هذه ايش تتسمى؟ الاخرى اسمها ديسميتاسيون وهذه تسمى اون ميديا ميوتاسيون ميديا تتسمى اون ميديا ميوتاسيون دونك علاش؟ خاطر العنصر اللي تبدل لقيته في البرودوي لهنا الاخر لقيته في اللي رياكتيف ذكرتهم؟ دونك هذه تسمى سيتون اما نفس البرانسيب ريتها دونك سيتون ميديا mutation. D'accord. Donc هذوما لي كوبل دونك شنو هي الكيسيون اللي قالنا دونك عاطيني لي كوبل ريدوكس هكا ولا؟ اي كيسيون دونك صحيح écrire les demi équations correspondantes. هاي بون هاي خلينا نعدل الباج الاخرى انا اون بو ليكرير هذول حتى دونك باش نكتب هذا باش نكتب الكوبل هذا اي او 3 موان اي 2 شنو ليكواسيون اسوسي كيما العاده اي او 3 موا نحطوا لهنا دوبل فلاش وهنا اي 2 هاي اش عندنا نعمل نحطوا لهنا 2 نحطوا لهنا 2 تولي نزيدوا 6 H 2 زو بعديك نزيدوا 12 H 3 بلس صحيح دونك 12 H 3 او بلس معناتها 12 و 6 18 قداش من الكترون تاويك؟ عندي 12 موان 2 12 معناتها تولي 10 12 موان 2 10 دونك بلس 10 الكترون زيد 0 10 الكترون 10 الكترون فوالا هذه هي ليكواسيون الاولى دونك الثانيه عندي اي 2 اي موا تولي لي معناتها سهله هذه نورمالمون اي 2 تعطيني 2 اي موا نحطوا 2 اي موا بلس 2 الكترون وهذيك 2 الكترون باش توليك اللي داكور دونك هذوما لي زيكواسيون اسوسي ومن بعد فما واحده باش نقلبوها وواحده نخليوها هكا داكور علاش خاطر شكون اللي تفاعلوا مع بعضهم هما عندك هاي تبقى مع هذو
اي 3 موا والاي موا معناتها هذوما زوز يكونوا على اليسار، معناتها هذه باش خلي لها الفلاش هذه وهذه نكتبها هكا بالعكس. فهمتني؟ ما قالناش هو تو يكري ليكواسيون اسوسي ولا ما قاليش، هو قال لي دغسي له تابلو اصلا واش هو ديجا ما قال لي اكري لي دومي ايكواسيون ومن بعد درسي لي تابلو ديسكريبتيف دو ليفوليسيون دو يا اخي مش عندي انا ديجا مسيو عطينا ليكواسيون هاي عطينا ليكواسيون هاي درسي تابلو تابلو ديسكريبتيف. دونك عاود مل عليه ليكواسيون، مل عليه ليكواسيون. I au 3 moins plus 5i moins plus 6h3 au plus تعطيني 3i2 plus 9h2o. كيما العاده عندنا ليتا ليزيتا عندي عندنا لافونسمون اكس هاي donc t 0 0 t quelconque t final xf. عندنا كيفاش نحسبوا هذوما ولا عنا بعدين شو يقول لي مش توا هو جيست توا برا ما جيست باش نقدو دغيساج دو بلورا من بعد بقى لي باش نحسب به. دونك باش تحط انت غادي ان ا باش تحط غادي ان ا النومبر دو مول برا لا يعطيك الصحه ان ا ولا ان 0 كما تحب انت ان 2 ماتا 3 0 هاي به توا ديك ان ا موان اكس ان 2 موان 5 اكس ماتا 3 زيكس وماتا ان ا موان اكس فينال ان 2 موان اكس فينال موان 5 على اكس اف oui موان 5 اكس فينال 3 اكس فينال. voilà. On mélange dans un bécher un volume V égal à 50. On mélange dans un bécher un volume V égal à 50 ml d'une solution d'iodure de potassium KI de concentration molaire, c'est égal à 0,5 mol par litre. Ajouter à l'ensemble quelques gouttes. Et un volume V prime, et un volume, voilà, c'est bon. Et un volume V' égal à 50 ml d'une solution aqueuse d'iode de potassium KiO3 de concentration molaire. De concentration molaire, C' égal à 0,2 mol par litre. On ajoute à l'ensemble quelques gouttes d'acide durant toute la réaction. La température et le volume du milieu réactionnaire restant constants. D'accord? Y a-t-il un réactif limitant dans cette réaction? Justifier la réponse. Donc, N1 sur 1 et on va la comparer à N2 sur 5. حسب l'équation N2 مع N1 sur 1 اي صحيح مريق صحيح. يبقى كيفاش نحسبوا الN1 كيفاش نحسبوا الN2 نورمالمون مدلي هو الكونسنتراسيون مولير هكا. هذه منين جبناها هذه؟ اي موان نتاع الكاي. دونك ايوا دونك ترد بالك عندك كاي كاي اما عادي باش تقعد 0.05 اي معناتها المولاريتي تاع الاي موان يبيدها سي 1 كيما هذه اكتبها في البريون باش ما تغلطش ساعات تجيك 2 لهنا ولا حاجه داكور. معناتها عندي molarité de I- égale C1 égale N1 sur V1. Donc, هذه تعطيني N1 N1 égale C1 fois V1. أعمل لي كالكول 0,5 fois 0,5 fois معناتها 5 10 moins 1 fois 5 10 moins 2 هتغرى 50 مليلتر هكا ولا؟ عاود هذه 0,5 ولا؟ 0,5 اي ايش معناتها 5 10 moins 1 5 10 moins 1 اي وهذه 50 مليلتر معناتها 5 10 moins 2 لتر معناتها ولي 25 10 معناتها 25 10 moins 3 اي معناتها 25 10 moins 3 مول. باهي الاخرى هذه منين جاب؟ الاخرى جابها من الكا اي او 3 كا اي او 3 كيف زاد كا اي او 3 باش تعطينا كا بلس اي او 3 موان كيف نفس الشيء معناتها مولاريتي دو اي او 3 موان égale à C2 égale à N2
sur V2. Donc, d'où N2. Et C2 fois V2. قداش جي C2 قداش ولي 10 moins 2 معناتها 0,2 fois 5 5 fois 10 puissance moins 4 10 moins 1 fois 5 10 moins 2 ولي لي 10 fois 10 moins 3 معناتها 10 moins 10 moins 2 مول تو واش باش تعمل؟ Tu vas comparer هذه sur 1 على هذه sur 5 هكا ولا؟ اي دونك باش نعمل؟ On va comparer N1 sur 1 اللي هي 25 10 moins 3 وعندنا N2 sur 5 N2 sur 5 قداش تجي N2 sur 5 معناتها 5 10 moins 3 تولي 5 10 moins 3 5 10 moins 3 باهي مش 5 عاد استنى sur 5 2 10 moins 3 1 sur هذا 1 sur 5 هكا ولا 1 sur 5 هي 1 donc 2 10 moins 3 sur 5 معناتها 0,2 2 10 moins 3 اما صغر هي 2 N2 هذه خاطر هذه زوج 10 moins 3 هذه 2 وهذه 25 هكا ولا donc par conséquent شكون هو الرياكتيف ليميتون لو اي موان هو ال N2 اي موان اي موان اي donc par conséquent le i moins est le réactif limitant اي موان غلطت اي le i moins et كان ما غلطناش في الكالكول ها عطينا سايدين اخرى et le réactif et le réactif تو احنا توا limitant بينا هنا عملنا الجوستيفيكاسيون هكا هذيك الجوستيفيكاسيون on déduire la masse de diode on déduire la masse de diode formée à la en fin de réaction معناتها باش نجيو للاخر نتاع الاي 2 ولا الايمان ولا درا شنو لا اي 2 ونجي نحطوا احنا قديم معناتها 2 زيكس فينال ما اذا الديود هو اي 2 معناتها هكا اي 2 3 معناتها 3 3 ماشي قادر خاطر في التابلو دول 3 3 رجع لنا تابلو مشي بربي خلينا نشوف تابلو مش عم هاي اي 3 صحيح كلامك صحيح 3 باهي ما احنا تو نحطوا 3 اكس شكون اللي ليميتون هذايا ولا 3 هذا باش تعطينا اكس اف هاي ذاكر داكور علاش خاطر اتي فينال هذا كل قال 0 باهي دونك هذيك اش تلعب بالاكس اف معناتها صحيح معناتها هاي معناتها تولي لي عندنا النومبر دو مول فينال دو اي موا ايكال 0 وهو بيدو ايكال كوا ايكال ان 2 موان 5 اكس اف ان 2 موان 5 اكس اف معناتها اكس يعني اف يعني ايكال ان 2 سور 5 اكس اف تيكال ان 2 سور 5 ان 2 سور 5 اللي هي قداش لقيناها ان 2 سور 5 حسبناها بك هاي 2 10 موان 3 دونك ايكال 2 10 موان 3 هاي 2 10 موان 3 مول Or, nombre final de I2 à quoi t'égale? Nombre de final de I2. هو 3xf. صحيح. 3xf. مع تولي لي 6 10 moins 3. ايوه égale 3xf. 3 معناتها 6 10 moins 3. 6 10 moins 3. هو يحب على الماس فينال ولا هذا كوا تيقال لا ماس فينال لك الماس فينال معناتها ولا ماس مولير سير الماس مولير دو اي 2 رد بالك مش دو اي دونك cela signifie que la masse molaire 128 égale 6 10 moins 3 عطانا الماس مولير ولا ماس مولير تاع اليود عطانا دونك هذيك تضربها في 2 رد بالك تضربها في 2 هذيك رد بالك خاطر عندك لا ماس مولير عنده اي 2 من الاول اي صحيح رد بالك تنسى هذيك معناتها فوا 2 فوا قداش هو عطينا الماس تاع 128.9 تاع هو 128 اي 128 هكا وتحسبها قداش يجي معناتها 128.9 فوا 12 معناتها بون فوا
سي زعما هكا فوا باش 12 تولي لي فوا 12 معناتها 28.9 فوا عملت فوا 2 ماني فوا 6. اي هاي معناتها قداش جاتني جيت؟ 1500 و 1546.8 فوا 10 والا ما ملي تولي لي ملي جرام 1,5 ملي جرام ملي جرام به ملي جرام. داكور هكا معناتها ملي 1,555 ابوبري تحب تعملها شيفرون جرام هكا هو. لا قال لي كالكولي لا كونسنتراسيون فينال دو ليون اون اكسي دو ليون اون اكسي. شكون ليون اون اكسي؟ معناتها ليون اكسي هو اللي قلنا الايو 3 موا اي هو الايو 3 موا. هاي بالكونسنتراسيون لازمني تاعو نلوج النومبر فينال بشق هذا النومبر فينال اللي باش يبقى به هكا ولا صحيح صحيح اللي هو باش يكون ان ان اللي موان هو اف ان ان موان اف هكا ولا ان ان هاكا عندي 25 10 موان 3 معناتها ما تقوليش نومبر دو معناتها مول كونسنتراسيون فينال هي باش تكون لي الان في معناتها الان ان ان فينال فينال سور لو فوليوم توتال سير التوتال اللي هو 100 اللي هو 100 يقال كوا قال ان ان موان اكس اف معناتها 25 10 موان 3 موان اكس اف قداش لقيناها؟ اكس اف قلنا قداه 2 لا الاكس اف هايك 2 10 موان 3 هاي 2 10 موان 3 2 10 سير 100 معناتها سير لا لا 10 لا نومبر دو مول مازلت ما تمش نقص تو نلوش نومبر دو مول فينال نومبر دو مول حق دونك 25 موان 2 20 23 23 دونك 23 10 موان 6 10 موان 3 عاد عليه 10 موان 3 فاكتور هكا حق بون معناتها molarité de IO 3 mois égale nombre de moles final de IO 3 mois sur le volume total. C'est le volume total là. ايش معناتها؟ معناتها molarité de معناتها IO 3 mois 23 10 égale صحيح donc 23 10 moins 3 le volume total قداش؟ 100 معناتها 10 moins 2 كي تطلع فوق اش تولي؟ نسال بلس 2 هكا اسمعني ولا؟ راح غادي كم مليلتر راي مليلتر راي مريك ما خاطر هي 100 مليلتر اي هكا رجعتها 100 مليلتر معناتها 10 moins 2 لتر هاي مريك كي تطلع فوق اش تولي؟ 10 moins 2 هذه 0 تطلع لي تولي 10 10 moins 1 10 moins 1 fois 23 معناتها 2,3 معناتها 2,3 مول بار لتر. انا شاك فيها هذه فما غلطه في الكالكول هنا ما باش نحط لك باش نحط عليها بوان دانتيروغاسيون دونك ارفوار لو كالكول نتاع الاولاني بقول لك انا هو الكالكول اللي شاك فيه هو هذايا وينه هذه الكالكول هذايا تاع النومبر دو مول انيسيال اللي لقيناها هاو هذاك باش نعمل بالاحمر باش من بعد ثبت فيه هذاك الكالكول هذايا دونك نعاودوه سي 1 فوا في 1 هذاك اللي عندنا فيه غلطه برشا على خاطر داكور خاطر نخدموا دي سوليسيون تري بيو كونسونطري بالك شي 2,5 هذه ولا حاجه نعرفش ممكن 2,5 هذول فما فيرغول غلط هذول حاسيلو هذه يعني هاني سطرت لك باش من بعد تعاود لها كالكول واحد تروبوزي ولا تبي تصلحها مع الموني تو تلقاها شك هنا يكون 2,5 تجي تمشي هو بيدو عندنا حتى شيء بون هنا هذه هاكا ارفوار مع الوحده الكالكول هذه برشا كبيره برشا داكور هذه اخر كيستيون هكا سي بون داكور باهي هكا ويزي في بركه يزي في بركه شرجي حتى انا تو ما عرفتش واش نرقد هاي صباح على خير حتى شو اسمه الموت باش نعاونوا تو هكا تعبت على خير هاي على خير هكا على خير ابعث لي فيديو كتنجم باهي كي تحضر انا بعثها لك غدوه ولا حاجه هاي وقت تحضر انا بعثها لك باهي مريك الله السلام على خير سلام على خير شبيه ما تسجلتش